هذا message للشرطة المغربية، يا الشرطة المغربية اللي خدامين في المطار، شو نعطيكم واحد النصيحة في وجه الله. الجزائريين اللي جايين بزاف لهنا المغرب خلوهم يدخلوا، هذوك يا راهم يخدموا تجارة، هي عندهم عائلات هنايا وحدة فيهم، هذوك اللي عندهم multi-sortie يا، وهذوك الجداد اللي في عمره ما جا للمغرب، الكرغولي الفايح في عمره ما دخل المغرب، هذا كان بالنسبة لي ديروا لهم قانون جديد، احكم له ال passeport في المطار وخليه يدخل المغرب، ولا ما تخليش يدخل عاود رجعوا للجزائر. Parce que علاش راهم يجوا لهنا المغرب وراهم يروحوا يحرقوا على سبتة، راكم فاهمين؟ دركا رايحين يبهدلوكم غير مع اسبانيا، راكم فاهمين؟ Parce que علاش يقول لكم نتوما راكم تطلقوا فيهم، وهذو الكراغيله وين يروحوا يبهدلونا ويحشمونا مع الجناس. Parce que علاش ما عندهمش ثقافة في ريسانهم، ما يحرقوش من بلادهم، يجيو يحرقوا من بلدان الناس. ما تحشموش، ما تحشموش، تحشموا لارواحتكم وين تروحوا تخنزوها. حنا الجالية الجزائرية المقيمه هنا في المغرب ما نحتاجش الخنز تاع الجزائر يجي عندنا، كون فاهمين؟ نحتاجوا الناس ولاد الاصل، ايه مرحبا به يجي المغرب والناس تكبر به وما كاش اللي يقول له واش راك دير. بصح انت جاي باش تحرق وتوسخ البلاد هذه، لا لا خويا، احرق غير من الوهران ولا البوطي طلعولو عمك تبون زاد السومه في البوطي. صح، هيا بغيتوها طايبه تجو منا وتروحوا، والله غير شكمناكم. وقولوها كيما بغيت تقول قواد، بغيت تقول normal، قول واش تحبك، فاهم؟ احنا ذي البلاد بغينا لها الخير parce que هي عطات لنا حقوقنا، فاهم؟ البلاد اللي تعطي لي حقي نبغي لها الخير. البلاد هذه عطات لي حقي ولقيت راحتي فيها يا خويا، ما نبغيلاش المضره. اي السلام عليكم مغاربه، partagez ال maximum باش يعرفوا اغلبية الكراغيله الجداد اللي راهم يجوا، الجزائريين الجداد اللي راهم يجوا هنا المغرب، كاع 90% راهم يجوا يحرقوا. سما خاص السلطات المغربية دير قانون جديد، يتشد لك ال passeport في المطار تخليك تدخل، ولا كابتك ولايتك عاود رجع قود.